يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده إن شاء الله حلقتنا هتكون عن الالتهاب الحاد والمزمن في الشعب الهوائية. قبل ما نبدأ الحلقة بقدم الشكر لكل اللي اشتركوا في القناة واللي ساهموا، وإن شاء الله ربنا يجعلوا عملنا وعملهم في ميزان حسناتهم يوم القيامة، ويجعل العمل لوجه الله إن شاء الله. دي أول نقطة. النقطة الثانية، في ناس بتقدم بسؤال، سؤال صراحة جميل هو، وإن شاء الله تكون إجابته أجمل. بتقول لك دائما هو النحل ينفع كذا في أي مرض معين يعني. ربنا سبحانه وتعالى قال يا جماعة فيه شفاء للناس، وربنا ما خصصش دين او اي حد او شخص معين، دين معين لكل شخص عشان يبقى فيه عسل الشفاء، عشان يبقى النحل فيه شفاء ليه ان هو يكون تبع دين كذا. لا، هو قال فيه شفاء للناس، فهو فيه شفاء لكل الناس. وربنا سبحانه وتعالى هو اللي صنع البني ادم او صنع البشر، وهو او خلق البشر، وهو اللي اعلم بمكان الشفاء بتاعه. فهو بيقول فيه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وأنا قلت إن دي الخمس منتجات اللي تم اكتشافهم: العسل والشمع وسم النحل والبروبيوليس وغذاء الملكات، ولربما إن شاء الله رب العالمين يتم اكتشاف منتجات كثيرة. طيب أما فين الخلل فين؟ أما هو ربنا سبحانه وتعالى اللي خلق قال الشفاء في الشراب اللي بيخرج من بطون النحل. الخلل في البحث. فأنا من هنا إن شاء الله رب العالمين بوجه رسالتي لكل المهتمين بصحة الإنسان: أرجوكم اهتموا بالنحل، اهتموا بالشراب اللي ربنا سبحانه وتعالى قال من عنده فيه شفاء للناس. فاحنا كل اللي ناقصنا مش نعرف المرض ده يتعالج ولا ما يتعالجش، هي كل الامراض باذن الله تتعالج بالشراب ده، لان ربنا قال شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس. لا حدد مرض ولا حدد نوع من انواع الناس. يعني حتى كلمه احنا احيانا نقول لك كيف، طب هل انا اعتقد والعقيده هي اللي هتشفيني؟ انا ما اعتقدش. ده من وجهه نظري انا، ربما تكون تحمل خطا. ليه؟ لان ربنا سبحانه وتعالى قال ايه؟ قال فيه شفاء للناس، ما حددش حد. فهنا ممكن يكون غير المسلم ما عندوش العقيده دي، وفي شفاء ليه؟ في شفاء ليه. ما دام ربنا سبحانه وتعالى قال فيه شفاء للناس فهو فيه شفاء لكل الناس. انا مش عايز اطول عليكم في الموضوع ده، وان شاء الله رب العالمين نبقى نعمل له حلقه ان شاء الله مره ثانيه. وبقول لحضراتكم تابعوا لنهاية الفيديو، لأني طبعا أنا مصور في نهاية الفيديو جزء عملي، لربما الصور دي ما توضحش النقاط بتاع اللي هو الالتهاب الحاد والمزمن في الشعب الهوائية. الالتهاب الحاد والمزمن في الشعب الهوائية دائما بيبقى موجود في الأماكن اللي هي فيها مدن واللي قريبة من المصانع، نظرا لوجود تلوث وشوائب وانخفاض نسبة الأكسجين. المناطق اللي بتبقى ريفيه وحال بيبقى فيها الاكسجين كويس وبتبقى اقل، المشاكل بتبقى اقل. طيب النقطه الرئيسيه لالتهاب الشعبه الهوائيه فين؟ النقطه الرئيسيه اللي هي النقطه رقم 1، واللي انا هوضحها لحضراتكم، وفي نهايه الفيديو برضه هصورها ان شاء الله رب العالمين عملي في الجزء مع محمد ان شاء الله. اهي النقطه اللي هي الوان دي الرقبه اهي. طبعا دي العقبتين هم ضوء دي هم اللي هم هدين اهو، تمام. هي النقطه دي النقطه بنقول عليها نقطه واحده، ودي هي النقطه الرئيسيه تمام في الشعبه الهوائيه. هو طبعا بالنسبه للناس بتاخد ادويه مضاد طارد للبلغم وبتاع الكحه،
وما بيجيبش فايده مع بعض الناس احيانا. لا، اللسع بتاع النحل اكيد طبعا بيبقى ايه، بيبقى هو طبعا مضاد للالتهابات، ويسبب ايه، ويسبب تحسن، ويحس الانسان ان هو ايه، طبعا ايه، بيعمل على سريان الدم داخل الشعب الهوائيه. طيب دي النقطه واحد. طب النقطه اثنين فين؟ الانبعاج بتاع الكتف اهو. وانا زي ما بقول لحضراتكم في نهايه الفيديو في شرح هيبقى اكثر توضيحا، ودي هقول عليها النقطه اثنين، وانا عندي النقطه ثلاثه والنقطه اربعه والنقطه خمسه. وتابعونا في الفقره الجايه في الفيديو، هتشوفوا الاماكن دي بالتفصيل وازاي. طبعا انا قلت ان جايز ربما تكون الاماكن اللي موجوده على الصور مش واضحه، فانا هوضحها لحضراتكم دلوقتي على جسم محمد. نقطه A او نقطه واحد اهي في الانبعاج اللي في الرقبه ده اهو، اهي في المكان ده بالظبط كده. ودي اهم نقطه بالنسبه لبتاعه الشعب الهوائيه اهي، دي النقطتين. طيب النقطه اثنين فين؟ في الانبعاج اللي في الكتف ده اهو الانبعاج ده اهي، دي نقطه اثنين. طب النقطه ثلاثه برضه في الانبعاج الثاني في الكتف اهي. طيب النقطه اربعه تحت منها كده بحوالي سنتي، ونقطه خمسه يبقى كده عندنا هذه النقطه واحد اهي، ودي اللي انا بعملها في اول يوم، بعمل ايه في اول يوم. عندي النقطه اثنين اهي، والنقطه ثلاثه، والنقطه اربعه، والنقطه خمسه. لو انا عندي في الم في النقطه اثنين دي، بتعامل ازاي في اليوم الثاني؟ في اليوم الاول خلاص انا اوريدي كده بلسع في الايه، في النقطه واحد بس. انما في اليوم الثاني حسيت ان في الم في النقطه دي، يبقى اعمل واحد الاول، بعد كده اثنين، بعد كده ثلاثه، بعد كده اربعه، بعد كده خمسه بالترتيب. والترتيب هنا يهم لانه مفيد جدا في عمليه العلاج. طيب لا، مش اثنين اللي فيها الم، لا ثلاثه اللي فيها الالم. يبقى هبدا بواحد، بعد كده ثلاثه، بعد كده اثنين، بعد كده اربعه او خمسه، وبعد كده ايه اربعه بالترتيب برضه. تمام كده؟ كده اظن الصوره ايه وضحت، واهي الاماكن زي ما احنا بنقول اهي زي ما بنشرح اهي. ادي رقم واحد اهي، واحد مش هحط طبعا انا على علامات. ادي اثنين، ثلاثه، اربعه، خمسه. واتمنى من الله سبحانه وتعالى ان يكون العمل لوجه الله، ونستفيد جميعا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.